السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حجي؟ اهلا وسهلا. رمضان كريم عليك. علينا وعليك. نتعرف حضرتك؟ جميل حسون ابو الفون. جميل حسون. حسوني ابو الفون. اهلا وسهلا بك. قولي انت هنا شو تسوي عمي؟ انا عامل بالمتنزه مال الزيتونه. يعني حارس هنا؟ حارس نفس الشيء وعامل. وعامل. وانظف. اي. ايش قد يعطوك؟ والله راتبي 344 345 يصفى لي. 340 345. اي يعني بهالحدود هاي 44 مرات. زين انت متزوج عندك اطفال؟ عندي 6 اطفال وزوجتي ولوحدي. ها قاعدين مو لك ايجار؟ والله عندي بيت متواضع. لا لكم الحمد لله والشكر مستورة. الحمد لله الله والشكر، صح الكهرباء مالته تشكيله وبلوك وهاي، بس لكن خرعنينا بهاي المطره، بس لكن اهون. هاي المطره اللي فاتت؟ اي والله. زين اريد اسالك سؤال. جواب. انت منين؟ انا من الوركاء. ها من الوركاء؟ اي. اكو اثار هناك مشهورة، شنو اسمها؟ اثار الوركاء اوروك. اوروك صح؟ صح. عسيدك، احنا نسأله سؤال ويجاوب علينا صح نعطيه جائزة. شرف. فعندنا جائزة مقدم برنامج بينهن. هاي 250,000. ولا تقول ما عندي طحينات لا هاي، ربك ما يقطع. والله اليوم قالوا لي على شغله قلت لهم الله كريم. ايش قالوا لك؟ ايش قالوا لك؟ لا عندي بنيه قالت ابوي ارد لي 2000. قلت لها الله قلت لها الله كريم على عينك رزق. ايش قالت لك؟ قالت لي ابوي ارد لي 2000، قلت لها الله كريم على عينك رزق. بنتك؟ اي والله. اي والله. سبحان الله. والله العظيم. هاي مرزوقه بنتك. والله العظيم. الحمد لله والشكر. هاي 250,000. تشرف بكم. وبدال ال 2000 اعطيها 250. جزيل الشكر. الله يخليك. لا العفو. رحمة الله. شكرا جزيلا. اهلا وسهلا. رمضان كريم عليك عمي. من علينا وعليكم. شكرا جزيلا. اشكرك.